اتفضل. الطابور الطويل ده طابور انتخابي في مصر بعد الثورة على طول. السؤال هنا، ايه اللي يخلي المواطن ينزل من بيته عشان ينتخب؟ لازم يكون في دافع. يمكن عشان المشروعات القومية اللي الحاكم وعدهم بيها، ولا عشان بيوزعوا لحمة وكل واحد هيصوت ياخد ازازة زيت وكيلو سكر؟ ايه الدافع اللي بيخلي الشخص اللي واقف ده يصوت في اتجاه معين؟ بعد ثورات الربيع العربي ولما بقى فيه كام انتخابات بجد، طلع علينا محللين سياسيين وكأنهم عارفين ببواطن الأمور وعارفين دوافع المواطنين في اختياراتهم، وبيقول لك بنسبة كام في المية من اللي صوتوا كانوا عايزين ايه. مع ان حتى في اكثر الدول الديمقراطية مستحيل انك تعرف الدوافع الحقيقية، طبعا لان ما عندهمش خبراء استراتيجيين زي ما عندنا. نتيجة الانتخابات بتعرفك ماهية رغبات المواطنين، فانت بتعرف ان والله الحزب ده او الشخص ده خد 60% من الاصوات مثلا، لكن اختاروا ليه بقى؟ محدش يعرف بالظبط. والتحليلات السياسية واستطلاعات الرأي بتحاول تقريبا تفكر في الاسباب دي، لان هي طبعا مستحيل تخش في عقل كل واحد وتعرف فرضا وتحسب لك نسبة مئوية. ده لو فرضنا ان في سبب واحد ورا الاختيار. الحقيقة اللي ما فيهاش كلام ان 60% مثلا اختاروا الراجل ده او الحزب ده، لكن ليه عملوا كده؟ ففي 100 سبب وسبب ومش هنعرف نحدد الدوافع، فما بالك بمعرفة مين اللي كان بيصوت عشان الوطن ومين اللي بيصوت عشان مصلحته، مين اللي كان بيصوت عشان المشروعات القومية ومين اللي كان بيصوت عشان كيلو سكر. الخلاصة ان معرفة الدوافع ورا الفعل السياسي وخصوصا الانتخابات صعبة جدا، والتحليل السياسي المحترم ممكن يجيب لك حاجة تقريبية، فما بالك التحليل السياسي عندنا. طبعا احنا هنا مش بنقلل من قيمة التحليل السياسي كعلم واللي تعرف تحدد بيه صورة عامة عن الدوافع في أي انتخابات، لكننا بنقلل من قيمة اللي بيطلعوا في التلفزيون وقلبوا التحليل السياسي لحاجة كده زي قراءة الفنجال وفتح الكف. فين وقعوا دول مع دول، مع إن دول نفسيهم واعيين مع بعض لوحديهم من غير دول، وإحنا في النهاية يهمنا إيه؟ يهمنا إن دول يبقوا مع دول. طب أنا عندي سؤال يا باشا، إحنا مع دول ولا مع دول؟ إحنا شوية مع دول وشوية مع دول. يا عم أنا مش عايز أعرف الناس دوافعها إيه، أنا عايز أعرف وأنا بصوت في الانتخابات أصوت إزاي. يعني لو عملوا انتخابات حرة أو أنا نزلت شاركت في الانتخابات، أصوت للصالح العام ومصلحة الوطن ورفعته، ولا لمصلحتي الشخصية والعربية والمستشفى والمدرسة كويسين؟ اللي هو السؤال اللي سألناه لكم في آخر الحلقة 13. هل اللي بيطلعوا في التلفزيون يقولوا جوع عشان الوطن وانسى نفسك عشان الوطن وعشان المشروعات القومية استحملوا وبلاش أنانية، دول عندهم حق؟ المفروض اسمع كلامهم ولا اسمع كلام الناس اللي بيقولوا ان الوطن هو انا وانت، ولو انا وانت كويسين يبقى الوطن كويس؟ كيلو زيت، الزيت غلي، الزيت ولع، السكر. يا عم ما انت عندك 5 كيلو زيت في الدولاب عندك ولا في النمليه. هما لازم يبقوا 10 كيلو زيت. ايه دي قله حياه، دي قله حياه ما تتسماش حاجه ثانيه. ها؟ دي دفعت ابنها، ادفع جوع، ادفع قله عشاء. دي دفعت ابنها عشان نعدي، والا مصر مش هتبقى موجوده. مصر ما تختاروا واحده من الاثنين. في الحقيقه ان دول جزء من مدرستين مهمين جدا، كولكتيفيزم وانديفيديوليزم، الجماعيه والفرديه. والمدرستين دول ليهم نتائج وانعكاسات سياسيه وثقافيه واجتماعيه. احنا هنا هنركز عليهم سياسيا وهنتكلم عن الفكره نفسها، وبعدين الكلام الرخيص اللي بيحصل عندنا هنجيله في اخر الحلقه. انت بتقول ايه يا ابني انت؟ البتاع اللي انت عملتها دي مش علينا. قول كده البتاع اللي انت عملتها دي كده، قولها كده، قولها. انا عارفها بس قول انا عارف انا البتاع دي كده، وانا اقول يا رب اهي البتاع اللي انا بشوفها في الكتاب اهي. يا جدع والله العظيم يا جدع، ده انت هايل. وعلى فكره انت ممكن لو دورت في وصف بعض الاحزاب في اوروبا هتلاقي كلمه الانديفيديوليزم، الفرديه، موجوده في وصفهم. ما هو مش معقوله زي ما قلنا لسه الناس بره بتتكلم في الشيوعيه والراسماليه ودي ثوره ولا انقلاب. ايه بقى الموضوع ده؟ الفرديه في حالتها الخام هي اعلاء قيمه الفرد، حيث ان حريه الفرد ورايه وقيمته بتكون اهم حاجه، وبالتالي كل شخص مسؤول فقط عن نفسه واسرته،
في اطارها الضيق مش العيله، يعني انا ومراتي وبابا وماما والاولاد بس، واهم حاجه فيها بتكون الانا، والاشخاص الاخرين بينظر لهم كاشخاص برضو مش جزء من جماعه، واعلى حاجه فيها الفرد ككينونه. اما الجماعيه في صورتها الخام برضو فهي انك بتعلي من قيم المجتمع وافكاره ومصلحته كوحده واحده، وبتقدر الترابط والتناغم، وبالتالي الفرد بيصبح جزء من المجتمع. واكيد اهم كلمه بتكون مش انا، لا بتكون نحن، بل ممكن توصل لدرجه العيب انك تنسب النجاح كله لنفسك وتقول انا اللي عملت كده. في الجماعيه التناغم بين المجموعه ده شيء مقدس، والمجموعه هنا مش مقصود بيها الاسره، لا دي مقصود بيها العيله كلها او القريه او القبيله او العشيره او المجتمع ككل. كلنا ايد واحده يا بهجت، كلنا ايد واحده يا بهجت، كلنا بنكمل بعض، كلنا بنكمل بعض. ببساطة الفردية الانديفيدواليزم بتعلي من قيمة الفرد وأفكاره وطموحاته وحقوقه، والجماعية كولكتيفيزم بتعلي من قيمة الجماعة وأفكارها وحقوقها كوحدة واحدة. خلي بالك الموضوع ده مش بالبساطة دي، ده له أبعاد سياسية واجتماعية وفكرية ضخمة، وازداد الكلام فيه جدا في الستينات والسبعينات. احنا هنا هنركز عليه سياسيا مش ثقافيا. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. ونقول أولا خلي بالك، لأن كل طرف منهم بيحاول يلبس الطرف التاني العيوب والفشل كله ويقول إن هو الصح. يعني مثلا بتوع الانديفيدواليزم الفردية بيقول لك الاشتراكية والشيوعية دي نتيجة للجماعية بتاعتكم ومنبع للاستبداد، استبداد المجتمع اللي بيتحول لاستبداد الحاكم تحت مسمى حماية قيم المجتمع. ما احنا هنلغي الفرد بقى ونحوله لتفصيلة صغيرة، وإن الجماعية دي بتحارب التنوع والاختلاف. ما هو لازم كلنا نكون إيد واحدة والمجتمع يكون مصفوف حتى لو بالعافية، وده غلط تماما، لأن الأصل دايما الفرد عمله لنفسه وثوابه وعقابه لنفسه. وعلى الناحية التانية بتوع الكولكتيفيزم الجماعية بيقول لك ان انتشار الانانيه والجشع والطمع ده سبب رئيسي للقيم الفرديه، وانتشار قيم الاستهلاك ناتجه عن تقديس متعه الفرد الشخصيه اللي بتخلي الفرد ينسى انه جزء من المجتمع، وان الانسان اصلا كائن اجتماعي ونجاحه قائم على مساهمات المجتمع، لان الفرد ده جزء من بنيان مرصوص. طبعا في ناس على الناحيتين، وفي ناس في النص بخلطة موضوعية أو وظيفية. يعني يقول لك أنا في الموضوع ده مع إعلاء قيمة الجماعة، أما في الموضوع ده مع إعلاء قيمة الفرد، أو أنا مع الفرد لحد ما يؤدي وظيفته تجاه المجتمع، لأن في حاجات تانية زي العقيدة أو الدين. ايه الحكايه؟ انا مش فاهمه حاجه اطلاقا. اطلاقا اطلاقا ايوه يا ضنايا. أيوة، يعني المفروض بقى احنا هنعمل إيه بقى في كل الكلام اللي أنت بتقوله ده؟ هبسطها لك كمان. يعني لو أنت من اللي شايفين إن القيم الفردية تعني الحرية والكرامة وهو ده الحل الوحيد للخروج من ضغوط المجتمع، وهم في أوروبا وأمريكا ما عندهمش معلش عشان العيلة والقبيلة وشكلنا قدام الناس، وأهم حاجة عندهم حرية الإنسان ورخائه، وبالتأكيد السياسة هدفها إعلاء قيمة الفرد. وفي نفس الوقت لو أنت دايما من اللي بيقولوا ما تكلمنيش عن تحيا الوطن، كلمني عن مصلحتي وحقوقي وأهلي، لأن الوطن مجموعة من المواطنين، وكفاية بقى ضغوط العيلة وضغوط المجتمع، لأن أهم حاجة حقوق الإنسان ورخائه، وجسد الإنسان مساحة لحريته. لو أنت شايف كده حط جنب وصفك السياسي إنك انديفيدواليزم فردي، حطها جنب الحاجات التانية اللي أنت مقتنع بيها، اشتراكي، إسلامي، رأسمالي، أي حاجة من دول. ما هو مفيش كلمة واحدة المفروض توصف كل فكرك السياسي. اللي بيعمل كده إعلامنا الجميل عشان يحط ناس كتير في خانة واحدة، بس ده مش موضوعنا. المهم لو انت بتفكر زي ما قلنا يبقى انت عندك حتة كده انديفيدواليزم. طيب لو انا بقى مش مقتنع بالكلام ده، او بلاش، ازاي اناقش الشخص الانديفيدواليزم ده الفردي ده؟ والله الانديفيدواليزم ده كلام مقبول، بس مش لازم يكون الطريق الوحيد للنجاح. فالثقافة اللي بتيجي قبل السياسة عشان تبني الفردية او الجماعية تخلينا نقول ان اليابان والصين والهند
بيتوصفوا ان هي مجتمعات جماعيه مش فرديه. ودي مثلا الخريطه بتاعت خيرتهوفستيدا، هتلاقي في دول في العالم كده وكده، فيهم المتقدم وفيهم المتخلف، في منهم المدرسة الجماعية ومن المدرسة الفردية، فشكلها مش السكة الوحيدة، ناهيك عن صعوبة التحول الاجتماعي من مدرسة لمدرسة تانية. غير كده كمان مشكلة الفردية لما بتعلي قيمة الفرد ساعات بتوصل لمرحلة ان هي بتبقى ضد الجماعة، وتولع الجماعة طول ما انا كويس، والمجتمع يتحلل وينسى الشخص واجبه تجاه الجماعة، والإنسان ما بيحسش إنه عضو في البنيان المرصوص، ويركز في المادية وينسى الجانب الروحي لجسده اللي له غرض تاني أعلى من المتعة والسعادة الشخصية. على فكرة أنا بتكلم كبوذي أو هندوسي، وده كلام بعضهم ثقافيا ودينيا ردا على الفردية والانديفيدواليزم، فلو أنت ضدها أو بتقول حاجة غير ده وده فلست وحدك. موضوع الفردية والجماعية ده موضوع كبير، واحنا بس بناخد جزء صغير من الجانب السياسي بتاعه. وعلى فكرة مش لازم انت تكون حاجة واحدة على طول الخط، او المجتمع كله في كل الاوقات في كل المواقف يكون حاجة واحدة على طول الخط. الخلاصة انت حر تنتمي لأي مدرسة فكرية او تاخد خلطة منهم. معنى كده ان اللي بيطلعوا في التلفزيون ويقول لك ضحي عشان الوطن وجوعوا عشان الوطن ونموت ونموت ونحيا الوطن وانت اعمى مش شايف العاصمة الجديدة والمشروعات العملاقة، دول ناس كويسين بس من مدرسة سياسية تانية وممكن نعتبرهم كولكتيفيزم. وان الناس التانية اللي بيتكلموا ان الوطن هو انا وانت وقيمة الوطن هو اللي انا باخده من الوطن من شارع ومدرسة ومستشفى ليا ولأولادي، دول مدرسة سياسية تانية ويعتبروا انديفيدواليزم وخلاص كده. ولازم نرضى بالاختلاف ده؟ لا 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 لا، مش هينفع في منطقتنا وفي الوضع الحالي. مش هينفع نكون ببساطة انديفيدواليزم او كولكتيفيزم عشان اخونا غوار ورونالد ريجن. غوار ورونالد ريجن، نعم يا اخويا. المشكلة ببساطة في اللي بيستخدموا المدرسة الجماعية الكولكتيفيزم سياسيا على اساس ان مجتمعاتنا ثقافيا اقرب للكولكتيفيزم، سواء يعرفوا اصلا هي ايه المدرسة دي او ما يعرفوهاش، وبيحاولوا يبيعوا لنا الفكر ده. عندهم مشكلتين كبار جدا. اول حاجة ان المجتمع بقى الوطن، والوطن بقى الدولة، والدولة بقت الحاكم، فالمجتمع هو الحاكم. تاني حاجة غياب اعلام معبر يعرفك فعلا المجتمع عايز ايه. فعشان كده مش هينفع نمشيها كولكتيفيزم سياسيا في المرحلة الحالية. ايه الكلام ده بقى؟ انت بتتكلم جد؟ مات؟ لا حول ولا قوة الا بالله، والله ما اعرف غير منك دلوقتي يا ابو حميد. ابسطها لك، لو انت من الاشخاص او السياسيين اللي بيستخدموا او مقتنعين بالفكر الجماعي اللي ضد الفردية، وشايف ومعتقد في الكلام بتاع الوطن اولا ولازم نضحي عشان الوطن او الامة العربية ونجوع عشان مصر والمغرب والعراق واليمن وهكذا، لازم تاخد بالك ان الجماعية اصلا كفكر بتتكلم عن اعلاء قيم المجتمع. ولو فرضنا ان الجماعية دي صح 100% ولازم نضحي عشان المجتمع، مش هنقدر نفرض ان المجتمع هو الوطن. وحتى لو كده الوطن مش هو الدولة، واكيد الدولة مش هي شخص الحاكم. فلو انا هضحي عشان المجتمع على الوطن مش هضحي عشان الحاكم. الدولة في ابسط صورها عبارة عن مؤسسات بتدير البلد، فالشرطة والجيش والقضاء والحكومات كأنهم يعني مجازا مديرين الشركة، بس هم مش ملاك الشركة ولا هم الشركة نفسها. الشركة نفسها بقى هي البلد. وفي مجتمعاتنا للأسف الحاكم هو اللي بيحدد مصلحة المجتمع وتوجهاته وأفكاره، واللي بيعارضه بيبقى بيعارض الدولة، وبعدين ينط ويقول لك بيعارض الوطن ويربط صورة الحاكم بالوطن. ارجع شوف الحلقة الثامنة وال9 وإن إزاي إحنا عايشين في دول لا تعبر عن مواطنيها ولا بنتدخل في سياستها، وفي إحساس العصبية الحاكمة، وإن إحنا شوية ناس عايشين في الأرض دي وهم بيحكمونا وبيتحكموا في كل حاجة. بناء على ده الحاكم مش هو المجتمع، فمش هينفع تقول لي ضحي عشان خاطر الوطن
او المجتمع، وهي في الاخر عشان الحاكم. وكل مرة يجي يقول لك انت ضحي وانت كمان ضحي وده كمان مش متعلم مش عارف مصلحة الوطن، فبلاش يشارك معانا وخليه يسكت ويصبر ويضحي عشان الوطن. والفقراء دول مش عارفين الصح فين، فخليهم يستحملوا كمان ويضحوا عشان الوطن. وفي الاخر بنكتشف ان كلنا اتبهدلنا وضحينا، وكنا بنضحي عشان الحاكم وافكاره. وطبعا مش محتاج افكرك في كام حاكم عندنا صدعونا بالكلام عن مصلحة الوطن ورفعة الوطن وتراب الوطن، وفي الاخر بلح. مقاوم بالثرثرة، ممانع بالثرثرة، له لسان مدع يصول في شوارع الشام كسيف عنترة، يكاد يلتف على الجولان والقنيطرة. مقاوم لم يرفع السلاح ولم يهب جولاننا دبابة أو طائرة، لم يطلق النار على العدو، لكن حينما تكلم الشعب صحى من نومه وصاح في رجاله مؤامرة وأعلن الحرب على الشعب. ده الحاجة الأولانية. الحاجة التانية، ايه بقى علاقة الإعلام بالموضوع ده؟ عشان تقول لي مش هينفع سياسيا نكون كولكتيفيزم في بلادنا الجميلة دلوقتي، ويمكن لازم نحارب الفكر ده دلوقتي. هسألك سؤال، هو أنا هعرف إزاي مصلحة المجتمع كلها اتحققت ولا لأ؟ وهعرف إزاي إذا كان المجتمع كله مبسوط ولا لأ؟ والله أنا ممكن أعدي على كل واحد في المجتمع وأسأله وأقعد أجمع وأشوف، بس دي طبعا حاجة مستحيلة. أو ألجأ للمؤشرات والأرقام اللي بتتكلم عن ارتفاع الدخل ومعدلات الفقر والنمو ومعدلات التعليم والصحة وهكذا. بس في ظل إعلامنا الجميل الأرقام اللي عندنا معظمها مضروب، أو بيتم التركيز على الأرقام في الإنجازات بس وإهمال أي أرقام وحشة. فيكلمك على ارتفاع معدل النمو وما يكلمكش عن النمو ده مأثر في التنمية قد إيه، ويكلمك عن ارتفاع المؤشرات في البورصة بس ما يقولكش عن حجم البورصة في المجتمع وتأثيرها على الاقتصاد وحجم الاقتصاد الغير رسمي. في ظل إعلام بالمنظر ده، أنا لو كولكتيفيزم إزاي هعرف إن المجتمع بيتحسن أو لأ؟ إزاي؟ وهعرف المجتمع عايز إيه ومش عايز إيه؟ أنا هعرف منين المجتمع بيتحسن وهم طول النهار في الجرايد والتلفزيون بيكلموني عن الإنجازات، وأنا تعبان وطالع عيني ومش عارف أنا بس اللي كده ولا كل الناس متبهدلة زيي؟ نتفرج على التلفزيون نلاقي مصر فيينا، ننزل في الشارع نلاقيها بنت عم الصومال. بالله عليك قول لي ايه اللي حصل وايه الحل؟ الناس اللي فوق اللي رايحين يحتفلوا، لا مؤاخذة رايحين يحتفلوا جايبين 38 وفد يصرفوا عليهم 25 مليون جنيه، والمواطن الفقير مش لاقي كيلو الرز في الشارع. هل ده يرضي ربنا؟ ايه ده؟ يعني انت عايزنا نكون انديفيدواليزم وكل واحد يفكر في نفسه ويشوف مصلحته فين؟ يا اخي ده لو عملنا كده واعتمدنا على كل واحد شايف مصلحته فين وخلاص، فهتلاقي الناس هتصوت عشان الزيت والسكر والاصوات هتتباع. ما هو كل واحد هيشوف مصلحته فين. والله مش يمكن يكون ده نتيجة من السبب لما الانتخابات تكون بجد والمواطنين عارفين ان هي أداة للتغيير، هيكتشفوا لوحدهم ان صوتهم تمنه اكتر بكتير قوي من ازازة زيت وكيلو سكر. بمعنى الشخص اللي بيبيع صوته في الانتخابات ب50 جنيه وزيت وسكر مش انديفيدواليزم يعني، لانه ممكن يكون فقير بس مش لازم يكون عبيط وبيضحك عليه بكيس سكر. لو انت مش فارق معاك كيس السكر هو فارق معاه، هو شايف ان ده الشيء الوحيد المضمون في الانتخابات دي، في المسرحية الانتخابية اللي معمولة عشان ال6 أسباب اللي اتكلمنا عليهم في الحلقة ال12. أيوه هو بيصوت عشان مصلحته الشخصية الضيقة، بس هو عارف ان دي أضمن حاجة له. هو لو ضمن ان صوته فعلا هيفرق في المدرسة والمستشفى والتأمين الصحي وفكر يبيع صوته كده، هيبيع بفلوس كتير جدا. ولو الناس كلها هتبيع صوتها بالسعر العالي ده، دول عدد كبير قوي، فهيكون بناء المستشفى والمدرسة والتأمين الصحي أرخص من رشوتهم كلهم. فما فيش داعي نتحجج بابو 50 جنيه واللي بياخد زيت وسكر، هم موجودين، بس لما يبقى في انتخابات بجد نبقى نفكر في الموضوع ده.
مشكلتنا حاليا مع الكولكتيفيزم والجماعية والكلام الحلو بتاع جوعه عشان الوطن انه بقى مدخل للاستبداد، لان قيم وافكار المجتمع بقت قيم وافكار الحاكم. والقياس بتاع نجاح وفشل المجتمع مش واضح طول ما احنا ما عندناش اعلام لا يعبر عن المجتمع بحلو ومره. لو انت شايف ان طالما مجتمعاتنا ثقافيا يغلب عليها الجماعية ثقافيا وسياسيا ولازم نضحي عشان الوطن، والله هقول لك تسهر كل ليلة مع غوار في مسرحية كسك يا وطن لما باع ولاده والأوسمة العسكرية بتاعت أبوه عشان يلاقي ياكل، بعد ما اكتشف انه فضل طول عمره راضي بالفقر والتعذيب عشان الوطن وفرحان بدعم نيكاراجوا وكوبا اللي بتدعمنا في قضايانا الوطنية. ما هو اللي فشل في القضايا الوطنية وإعلاء قيم الوطن برضه ما بيعرفش يعمل شارع ومدرسة ومستشفى كويسة. وانظر حولك. أنا المسؤول الكهربائي أنور كوران، أي خدمة؟ في معنا على الخط مواطنة عم تسأل عن سبب انقطاع الكهرباء. نحن هنا في مصلحة الكهرباء نضع مصلحة الشعب فوق كل مصلحة، وقد أقمنا لهذه الغاية مهرجانا خطابيا حضره كبار المهتمين بشؤون المسرح والقضية الفلسطينية بالوجه الفردي. يا آنسة ما عم نسمعه شو عم بيحكي، قلي له يوطي هالراديو يلي جنبه. هذا هو اللي عم يحكي. لو كان شو دخلت فلسطين بالكهربائي؟ استاذ انور، شكوى المواطنة عن انقطاع التيار. إن التيار المعادي لأمتنا أن يمنعنا من الوقوف بحزم إلى جانب حركات التحرر بالعالم أجمع مهما بلغ انبراج التيارات المتصارعة على الساحة العربية. بس حتى الجنة ما بتغني عن الوطن يا ولدي. طمني، شو صار فيكم؟ شو صار بالاشياء يلي استشهدنا من شانها؟ طمن يا بي، الحمد لله دمكم ما راح هدر ابدا. لكان كل شيء خبرتني عنه كذب؟ ايه كله خرط بخرط. حميد الله اللي طلع لك قبر بالوطن نقرا لك عليه الفاتحه. بس اليمن صارت يمنين. امك الصابره شو صار فيها؟ عم تشتغل غساله اوتوماتيك. اولادك؟ اولادي بعتوا. الله لا يوفقكم في شيء ما بعتوه بعد. ولك رايتنا وين؟ رايتكم صارت جرافات. وتمن دمنا بالبنوك. لكن شو بقي من القضيه؟ والله يا ابي ما بقي من القضيه غير هالشفه، حنشفها ونخلص منها بقى القضيه. بس خلاص يا عم بلاش كولكتيفيزم في مجتمعاتنا عشان غوار. طب ايه بقى موضوع الانديفيدواليزم ورونالد ريجن؟ الرئيس الامريكي ريجن لما كان نازل الانتخابات اول مرة سأل الناس وقال لهم ببساطة Next Tuesday all of you will go to the polls, will stand there in the polling place and make a decision. I think when you make that decision it might be well if you would ask yourself, are you better off than you were 4 years ago? Is it easier for you to go and buy things in the stores than it was 4 years ago? Is there more or less unemployment in the country than there was 4 years ago? Is America as respected throughout the world as it was? Do you feel that our security is as safe, that we're as strong as we were 4 years ago? And if you answer all of those questions yes, why then I think your choice is very obvious. الراجل بيسأل الناس ببساطة انت شايف ايه؟ سؤال شخصي جدا، لدرجة الحاجات في السوبر ماركت بقت اسهل تشتريها ولا لا. ولما سأل على البلد وصورتها في الخارج برضو ما قالهمش اسمعوا كلام الخبراء، كان بيسألك انت ويقول لك انت شايف ايه. فردية هي مفيش كلام. طبعا انا اتحدى اي حاكم عربي من بتوعنا في الجمهوريات يسأل السؤال ده حتى وهو عارف ان الانتخابات مضروبة. اتحداهم يعرفوا يقولوا الكلمتين دول. واكيد طبعا في مصر ال4 سنين اللي فاتوا بخصوص الاسعار، فما بالك بالحاجات التانية. على فكرة بس احنا هنا مش بنسوق لرونالد ريجن ولا بنسوق البلاوي اللي عملها هو ومارجريت تاتشر مع بعض او الحاجات الحلوة، على حسب انت واقف فين في موضوع الخصخصة ودور الدولة في الاقتصاد. بس ده مش موضوعنا. ايه ده؟ يعني نطلع من الحلقة دي ان انا بقول لك تحيا الفردية وتسقط الجماعية وطز في الوطن طول ما انا كويس وخلاص؟ لا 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 لا, لا. انا بقول لك حاليا
الأنظمة بتاعتنا حطانا في ركن وزاوية ضيقة ومش من اختيارنا، فلازم نشد في الاتجاه التاني عشان على الأقل نرجع في النص وبعدين نختار. عشان لو انت محتار ومش عارف هل العاصمة الجديدة والمشاريع العملاقة مفيدة ولا لأ، ومش عارف تصدق الإعلام ولا لأ، ببساطة نقول لهم نركز شوية بقى يا جماعة إن الوطن عبارة عن مواطنين مش رعية، وما تنسوش مصلحتنا احنا كأفراد. وهناخد الفردية شوية لأننا مش متأكدين من أرقامكم ومن إعلامكم ومن توجهاتكم ومن أفكار الحكام اللي ما اخترناهمش واللي بقت بتتفرض علينا كأنها توجهات وأفكار وصالح المجتمع، وبقينا بنضحي عشانهم مش عشان الوطن. وفي فرق كبير قوي بين الحاكم والوطن والمجتمع. بس أول ما يبقى عندنا إعلام حر نعرف بيه المؤشرات الصحيحة، ويكون عندنا كمان انتخابات بجد مرتين على الأقل، أول ما نعمل كده ساعتها بقى نفتح النقاش من الأول ونشوف هل يا ترى نمشي فردية ولا نمشي جماعية ولا خلطة بين الاتنين ولا نعمل أي حاجة تانية، مش بس سياسيا، لا ثقافيا ومجتمعيا وكل حاجة انت عايزها. في اللحظة الراهنة سياسيا على الأقل يبدو لنا في رأينا المتواضع إن الفردية أحسن، ومن الأفضل نعتبر الانتخابات سؤال شخصي خاص، أنت شايف إيه، ونجهز ونكلم الناس على كده. وما حدش طبعا هيعرف يجاوب السؤال ده أحسن منك أنت شايف شارع بيتك كويس والمدرسة كويسة والمستشفى كويسين وهكذا. وما تصدقش أي خبير استراتيجي أو محلل يطلع في إعلامنا الجميل ويكلمك عنك أنت، لأنه مهما عرف ومهما كان خبير وحتى عن حسن نية مش هيعرف أحسن منك يجاوب على السؤال ده، حتى أنت لو كنت أمي ما بتعرفش تقرأ وتكتب. مصلحتك فين؟ أنت حالك اتحسن ولا لأ؟ سؤال سهل مش محتاج شهادة جامعية عشان تجاوبه. ما تكلمنيش عن الوطن، أنت اللي تقرر إيه الصح ليك وللوطن، والمية تكدب الغطاس. دي مش أنانية في المرحلة الحالية، إحنا هدفنا انتخابات حرة، وبتسأل الشخص أنت شايف إيه، وأجل الكلام عن التضحية من أجل الوطن بالذات من الناس اللي في السلطة حاليا، عشان نتأكد إننا كمواطنين مع بعض بنشكل الوطن. ولو الأغلبية كانت مبسوطة وصوتنا لكده في انتخابات حرة، فهنضمن بغض النظر عن الكلام اللي بيتقال في الإعلام وبغض النظر عن رغبات الحاكم إن هم لازم هيشتغلوا عشان يرضوا أكبر عدد ممكن من الناس، أو على الأقل مش هيعرفوا يشتغلونا وما نبقاش زي غوار. ده كلام لطيف، بس الانتخابات حضرتك ما احنا شفناها في الحلقات اللي فاتت إنها أي كلام. ما تقلقش، ازاي نعمل انتخابات صح ونجبرهم على انتخابات عدلة هيكون سؤال سهل جدا اول ما نعرف احنا عايزين ايه وهدفنا ايه من الانتخابات. وعقبال ما نوصل لكده ما تنساش تعملها شير ولايك وسبسكرايب وتدوس على الجرس لو انت على اليوتيوب عشان يجيلك اشعار بالحلقات الجديدة، ولو على الفيسبوك ما تنساش تعمل شير ولايك ومنشن لاصحابك. نشوفكم الحلقة الجاية.